بسم الله الرحمن الرحيم على بركة الله. بالنسبة لهذه الحصة هي الحصة الخاصة بالجيستيون فينانسيير اللي هي الحصة الثانية إن شاء الله، اللي غادي نديرو فيها فيديو خاص بالجيستيون ديال تريزور اللي فيها مجموعة ديال لي بيجي، منهم سو بيجي ديال لي زاشا وديال لي فون وكذلك ديال اوتر شارج وكذلك لانفستيسمون وكذلك ديال التيفيا. دونك اللي غنتعرفوا عليهم اليوم ان شاء الله. Alors, عندنا واحد الاكزرسيس سواء لو بيلون دو لونتربريز اغبلا اللي هو على الشكل اللي فيه لي موبيليزاسيون، فيه لي ستوك، فيه لي كليون اكسيتيرا اكسيتيرا. الوغ عندنا مجموعه ديال لي بريفيزيون ديال لو سيمستر ان، ديال بروميير سيمستر ان، دونك ديال 6 موا. الوغ عندنا جانفي فيفري مارس اكسيتيرا 6 شهور. عندنا لي فون اور تاكس، عندنا لي زاشا كذلك اور تاكس، عندنا لي زوتر شارج اور تاكس، عندنا لي سالير اكسيتيرا. مجموعه ديال لي زانفورماسيون كومبليمونتير. الوغ قالنا واحد ترافاي افير، بريزونت لي ديفيرون سو بيجي اي بيجي دو تريزور. اول حاجه كنديروها في الامتحان هي كنعرفوا اش من ريجيم طالبين لينا، اش من ريجيم طالبين لنا. عندنا لا تيفيا اوتو دو 20%، دونك تيفيا نخدمو ب 20% selon la déclaration mensuelle selon le régime d'encaissement. ردوا البال بزاف، لو ريجيم دونكيسمون وكاين لو ريجيم دو ديبي. دونك لو ريجيم دو ديبي ماشي هو لو ريجيم دونكيسمون، دونك طريقة الحساب مختلفين. دونك هاد الحصة ان شاء الله غندير لكم لو ريجيم دونكيسمون، وفي نفس هاد الحصة ان شاء الله غادي ندير لكم الفرق بينها وبين ريجيم دو ديبي اللي غتخدموا فيها في الامتحان ان شاء الله. الوغ غندوزو سو بيجي الاول، هو سو بيجي ديال لي فون. اول حاجه كنديرو كنطراسيو الجدول فيها امتحان، كنديرو توتال، كنديرو ديك السيمستر اللي عندنا اللي فيها جانفي فيفري مارس اكسيتيرا 6 شهور. كنجبدو الكريونس كليون بالنسبه لي فون. دونك كليون هو اللي هو اللي عنده علاقه بلي فون. دونك نمشيو للبيلون اللي وريتكم دابا، كنشوفو الكريونس كليون. ها هو كليون او كونت اتاشي، اي كونت اتاشي 312000. هاي قالك ها هي واحد، دونك كاين هنا واحد قالك اون انكيسي 40% اون جانفي و 40% في فيفري و لو ريست اون مارس. دونك هاد المونطو كامل 312000 تي تي سي، حيت البيلون تيكونوا فيه لي مونطون تي تي سي. 312000 غنضربو في 40% غادي يعطينا ديال جانفي. ها 312000 غنديرو 40% غتعطينا ديال فيفري. 312000 غنضربوها في لو ريست اللي هو 40 زائد 40 دونك 80، تبقى لنا 20%. غنديرو 312000 في 20% غنحطوه في مارس. الوغ ها هي ديك 312000، دونك 40% ديالها هي 124800 كنحطوها في جونفيي. نفس الشيء 40% فيفري 124800 كنحطوها. وبالنسبه لمارس هو لو ريست هو 20% ديال 312000 اللي هي 622400. الوغ بالنسبه لي فون كيتعطاونا اور تاكس. هذه ملاحظه اخرى، لي فون كيتعطاونا اور تاكس. دونك ردوا البال، لي فون اور تاكس كاين ديال جونفي فيفري مارس اكسيتيرا حتى شهر 6. الوغ عندنا 15000 غادي نحاولوا نرجعوها لتي تي سي. الوغ 15000 دونك هما لي فون نبغي نحولو. عندنا لي فون اور تاكس غنحولوهم لتي تي سي. كناخدو داك المونطون اور تاكس وكنضربوه في واحد زائد لوطو تيفيا. عندنا المونطون اور تاكس هو 15000 ديال جونفي، درت لكم اكزومبل هو 15000 كنضربوه في 1.2 هي واحد بليس لوطو تيفيا. عندنا طو تيفيا في التمرين هو 20%، دونك كتعطينا 18000. دونك كناخدو 18000 كنحطوها توتال 18000 اكسيتيرا اكسيتيرا ديال جونفي فيفري مارس. بحال هكا نبقاو ناخدو 190000. 190000 غنضربها في 1.2 واحد بليس لوطو تيفيا غناخدو 65000 غنضربها في 1.2 باش تعطينا عاوتاني لو مونطون تي تي سي.
كذلك غنبقاو غادي نحطوهم هنا على الشكل 18000 228000 وغادي حتى نكملو الاخر ديال السيمستر. دونك كندير نقسموهم، غادي نمشيو لي زانفورماسيون كومبليمونتير. عندنا لي كليون بي 40% او كونطون. زعما 40% او كونطون اش تيقصدوا بها؟ زعما هذا اللي في جونفي او كونطون غادي يخلص في جونفي، فهمتي؟ جونفي مع جونفي او كونطون. دونك 40% ديال 18000 هي 7200. 40% ديال 18800 فيفري ديال جونفي هي 7200. لو ريست هو 20% هو 3600. الوغ نفس الشيء، ها هو قلنا لي كليون بيي 40% او كونطون، زعما او كونطون في داك الشهر، و 40% دون 30 جور، و لو ريست 20%. دونك بحال مثلا فيفري او كونطون ديال فيفري ماشي هو جونفي، هو فيفري. ها هو فيفري مع فيفري نحطو المونطون، تناخدو 228000 و كنضربوها في البورسونتاج ديالها هي 40%، كنحطو هنا عاوتاني 40% و لو ريست في افريل. الوغ مثلا مارس عندنا 78000 او كونطون ديال مارس هو مارس. دونك مارس مع مارس او كونطون هي في البلاصه، مارس مع مارس غناخدو 78000 غادي نضربوها في 40% غتعطينا 31200. نفس الشيء غناخدو 78000 غنضربها في 31200 في 40% تعطينا 31200. نفس الشيء غناخدو 78000 غنضربو في لو ريست اللي هو 20% تعطينا 15600. ونهار الامتحان نبقاو ديروا هاد العوارض باش ما تلفوش، باش ما ديروش مثلا ديال مارس عاودوا ديروا في فيفري، ولا ديال افريل ديروا في جونفي. دونك كدير هاد العوارض باش انك تعرف اننا ما خاصكش تعمر حتى شي حاجه. الوغ بما ان هاد الريجيم هو ريجيم دونكيسمون، دونك اش كنديرو؟ كناخدو المونطون ديال الكريونس ديال جونفي هو اللي هو 124800، كنزيدو عليه 7200 كيعطينا 132000. دونك بحال اللي كنديرو التوتال. نفس الشيء الفيفري 124800 زائد 7200 زائد 91200 كيعطينا 223200. غنديرو كاملين التوتال. دونك هذا اللي بالغوز هو التوتال ديال هادو اللي غادي نحتاجوه من بعد، تنحطوه وغادي نحتاجوه حتى دابا. دونك تيفيا فاكتوري هو هاد 132000 كنقسموها على 1.2 باش نرجعها اوغ طاكس، وكنضربوها في 20% باش نجبدو المونطو ديال تيفيا. باغ اكزومبل عندنا هنا 132000، ها هي 132000 غادي نقسموها حيت هي المونطو تي تي سي، نقسموها على 1.2. علاش؟ باش نرجعوه اوغ طاكس. 1 بليس لوطو تيفيا 1 بليس 0.2 هي 1.2. 132000 مقسوم على 1.2، ها هو المونطو دابا ولا اوغ طاكس. غنضربو في 20% باش نجبدو المونطو ديال تيفيا اللي هو 22000. دونك ها هو نحطو 22000. نفس الشيء عندنا التوتال هنايا 223200 كنقسموه على 1.2 وكنضربوه في 20% اللي عطاونا في ليكزيرسيس ديال تيفيا تعطينا تيفيا 37200. نفس الشيء حتى تنساليو. دونك هذا اللي بالغوز التوتال ديال هادو كاملين ديال جونفيي وديال فيفري وديال مارس وديال افريل اكسيتيرا. وبالنسبه لتيفيا فاكتوري هي نفس الميثود اللي قلت لكم دابا. كنجبدو تيفيا فاكتوري انطلاقا من لا ميثود، تناخذوا المونطون تي تي سي كنقسموه على 1 بليس لوطو تيفيا وكنضربوه في 20% باش نخرجوا المونطون ديال تيفيا اللي هو تيفيا فاكتوري. بالنسبه لي فون كتكون تيفيا فاكتوري. الوغ ندوزو دابا السي بي جي ديال لي زاشا. السي بي جي ديال لي زاشا عندنا ديت فورنيسور. ديت فورنيسور كنبداو من البيلون. الوغ كنمشيو لديت فورنيسور، ها هي قالك فورنيسور اي كونت اتاشي 4. دونك عندنا 320000. هاد 320000 قالك سير شوف رقم 4 شنو كتقول. كنمشيو لرقم 4
بي 20% اون جونفي، زعما هاد المونطو كامل ديال 320,000 20% منها غتخلص في جونفي. دونك هاد 320,000 عاوتاني 60% منها اون فيفري، دونك لو ريست غادي يبقى هو 20% في مارس. دونك غناخدو ديك 320,000 ها هي كنحطوه هنايا، 320,000 كنحطوه هنا. دونك قلنا البيلون في البيلون تيكونوا لي مونطو تي تي سي، دونك كناخدوه عادي 320,000 غادي نضربوها في 20% غتعطينا 64,000. وهنا قلنا فيفري، هنا قلنا فيفري، ها هي فيفري 60% اون فيفري. دونك 60% ديال هاد المونطو هي 192,000 و 20% ديجا حسبناها هي 64,000. دونك هنا مزيان. دونك غندوزو السي بي جي ديال لي زاشا، او عفوا حنا في السي بي جي ديال لي زاشا غندوزو زعما المونطو ديال لي زاشا كيفاش كنحولو باش ندخلوه. دونك عندنا ها هو لي زاشا، فين هو؟ ها هو لي زاشا، ها هما لي زاشا اوغ طاكس، هما تيكونوا اوغ طاكس. عندنا 12,000، عندنا 230,000 اكسيتيرا. دونك قلنا باش كنحولو من اوغ طاكس لتي تي سي كنضربو في 1 بليس لوطو تي فيا، هي تناخدو هاد 12,000 غنضربوها في 1.2 غادي تعطينا هاد المونطو 14,400. غناخدو عاوتاني مثلا غناخدو 230,000 ديال فيفري 230,000 غنضربوها في 1 بلس لو طو تي في اللي هو 20% اللي غنتولي 1.2 غتعطينا 276,000. دونك كنعمرو هاد لي مونطو كاملين نساليو. دونك التقسيم ديالهم غنمشيو لي زانفورماسيون كومبليمونتير باش نعرفو التقسيم ديال كل واحد. هما قال لك فورنيسور سون بي 40% او كونطون و 40% دون 30 جور. دونك 40% كيخلصها في البلاصه و 40% من بعد. دونك عندنا هي مثلا غادي ناخدو 40% او كونطون 40 عفوا 40% او كونطون و 40% في لو موان اللي جاي من قبل. دونك عندنا 100 عندنا 14,400. دونك 40% ديالها هي 5,760. كي كندير ليها غناخدو 14,400 وغنضربو البورسونتاج ديال 40% باش نعرفو جونفي شحال خلص. دونك عندنا 5,760. دونك قلنا حتى فيفري تيكون نفس المونطو، نفس لوطو هو 40%، تعطينا نفس المونطو هو 5,760 ولي ريست هو 20%. الوغ بالنسبه لفيفري تا هو قالك او كونطون ما كنمشيوش لهنا، كنمشيو لفيفري مع فيفري، دائما فيفري مع فيفري. كناخدو هاد 276,000 غنضربوها في 40% غتعطينا 110,400. غناخدو هاد 276,000 غنضربوها في 40% غتعطينا عاوتاني 110,400، ولا ضربناها في 20% غتعطينا 55,200. وغادي كذلك حتى تنساليو نفس الطريقه. الوغ كناخدو توتال ديال ديت فورنيسور ديال جونفي مع لي زاشا كيعطينا توتال. تناخدو مثلا 64,000 كنزيدو عليها 5,760 وكتعطينا 69,760. نفس الشيء 192,000 زائد 5,760 زائد 110,400 كتعطينا 30,000 عفوا 308,106 160. وعاوتاني ديال مارس غناخدو 64,000 زائد 2,880 زائد 110,400 زائد 6,720 كتعطينا 184,000. هذا هو التوتال، هذا غنحتاجوه من بعد، داكشي باش نلونو بالصفر غنحتاجوه من بعد هو تي فيا. دونك تي فيا ريكيبيرابل غناخدو هاد 69,760 غادي نقسموه على 1.2 باش نرجع مونطو اور طاكس وغنضربو في لوطو ديال تي فيا اللي هو 20%. دونك عطانا 11,626. حنا تنديرو هكا غنديرو 66,760 غادي نقسموه على 1.2. قلنا هذا مونطو غادي يرجع اوغ طاكس دابا ملي غنقسمتو على 1.2 وغنضربو في 20% باش يعطيني المونطو ديال تي في اللي هو 11,626. نفس الشيء بالنسبه للاخرين. الوغ غندوزو لاخر واللي هو سي بي جي ديال اوتر شارج. الوغ سي بي جي ديال اوتر شارج تكون فيه ديت. دونك اي حاجه شارج. دونك الدين راه شارج، ديت راه دين. عندنا شارج شنو قال لك من جبناها البينو
ها هي اورغانيزم سوسيون هي ديت، هي 9400. دونك كنحطوه هنايا 9400. دونك جونفي حيت كيجبنا هنا 5، قلنا هنا نشوفو 5، ها هي 5. قالك ابي اون جونفي. دونك هاد ديت كامله 9400 نخلصوها في جونفي عادي، غناخدوها ونحطوها في جونفي. لوطخ شارج تي تي سي، حنا عندنا لي زوطخ شارج اور طاكس. دونك عندنا في هاد التمرين مثلا هذا اللي عندنا نيس، نحاول نجيب الورقه. ها هي عندنا لوطخ شارج سو سون دي مونطو اور طاكس، بحالهم بحال لي زاجا بحال لي فون نفس الطريقه. عندنا 11000، ها هي 11000 غنحاولوا نضربوها في 1.2 باش نرجعوها تي تي سي. ها هي 11000 غنضربوها في 1.2 غتعطينا 13200. نفس الشيء غناخدو مثلا 50000 غنضربوها ديال فيفري غنضربوها في 1.2 غتعطينا، ها هي غتعطينا 60000. حتى تنساليو ديك السيمستر اللي عندنا. لي صالير لي صالاريي، ها هي غنقلبو على لي صالاريي. قالك صالاريي 80000 درهم باغ موا. دونك باغ موا لي صالاريي نخلصهم كل شهر. دونك غادي نمشيو كل شهر 80000 في شهر جونفي، غنخلصهم عاوتاني فيفري 80000، مارس 80000، افريل 80000، ماي اكسيتيرا 80000، وغادي كذلك حتى نساليو. الوغ قالك عاوتاني لي شارج سوسيال. ها هي شارج سوسيال représente 22% دي سالاري. دونك اي صالير تنضربو في 22% وكيعطينا لي شارج سوسيال. دونك غناخدو 80000 غنضربوها في 22% غتعطينا 17600. غناخدو 80000 غنضربوها في 22% غتعطينا 17600. وغاديين كذلك حتى نساليو لو غوليكي د ليس. الوغ لو غوليكي د ليس اشنو قالوا لنا؟ نقلبوا عليها. لو غوليكي د ليس كاين عندنا في البيلون، ها هي هادي. غوليكي د ليس هي ليطا كريديتور. عندنا 100000 عندنا فيها المونطون 100000 تي تي سي، ولكن قالك شوف 6 غنمشيو 6 دون لا تي فيا دي 29500. لو ريست لو غوليكي د ليس. دونك هاد المونطون كامل 100000 تي تي سي غنحيدو منه 29500 لان 29500 ديال تيفيا، حيت هاد المونطو كامل فيه تيفيا دي غنحيدو 29500 ولو ريست داكشي اللي غيبقى لنا هو الغوليكا د ليس. ها هو غندير الغوليكا د ليس هو رقم 6 ناقص تيفيا دي اللي قلنا 6 هو شحال؟ هو 100000 ناقص غوليكا ناقص تيفيا دي شحال قلنا دابا؟ تيفيا دي الوغ تيفيا دي هي هادي قلبت عليها، هي 29500 تنقصو منها 29500 ديال تيفيا دي وغيتخرج لينا هي 70500. 70500 هذه هي الغوليكا د ليس. والغوليكا د ليس كتخلص في لافان ديال 3 موا. دونك غادي تخلص في 3 شهور في لافان ديال 3 شهور الاولى اللي هي مارس جونفي فيفري مارس، كتخلص في الشهر الثالث. الوغ لي زاكونت غادي يكونوا على هذا الشكل. الوغ لي زاكونت عندنا هي 160000. لحقاش قرينا في اليس دي كنا كناخدو كوتيزاسيون مينيمال كبيره ولا اليس كالكيلو كنقسموه على 4 باش يعطينا لي زاكونت شحال كيساوي ديال كل 3 شهور. الوغ عندنا هنا اليس دي او تيتر د ليكزيرسيس اي دو 160000. دونك كناخدو 160000 ديال اليس دي كما قلنا في الفيسكاليتي وتنقسموها على 4 كتساوي لنا 40000. هادشي كما قلنا في الفيسكاليتي في اليس في لامبو سيغ لي سوسيتي لي زاكونت. دونك كناخدو اليس دي وكنقسموه على 4 وكيعطينا كل ديال 3 شهور لي زاكونت ديال كل 3 شهور. دونك لاكونت ديال كل 3 شهور عطانا 40000. دونك هنا لي زاكونت دو اليس دونك كنا كنخلصوها في كل 3 شهور. عندنا في مارس غنخلصوها في مارس شهر 3 40000 وكذلك شهر 6 40000 وكذلك شهر 9 وشهر 12، ولكن حنا خدامين هي لا 6 شهور. دونك
كناخدو التوتال، هو التوتال ديال لي ديت، كناخدو لي ديت لي زوتر شارج و لي سالير اكسيتيرا اكسيتيرا، كنجمعوهم 9400 زائد 13200 زائد 80000 زائد 17600 اللي هي 120200. دونك كناخدو التوتال كاملين، ولكن في هاد الحاله ما كناخدوش هاد التوتال وكنقسموه على 1.2 ونضربوه في لوطو تيفيا. علاش؟ لان الدين ما فيش تيفيا، ما كتحسبش على التيفيا. الصالير كذلك، الصالير سي ان لير لامبو سيغ لو روفوني. لي شارج سوسيال كذلك، الغوليك هاد ليس شي حاجه متعلقه بلامبو سيغ لو سوسيتي، الضريبه على الشركه ماشي تيفيا. دونك تيفيا غتكون في لي زوتر شارج، لانه المونطو باش داخلين تي تي سي، دونك فيهم تيفيا. دونك في هاد الحاله كناخدو على لوتر شارج، ولكن التوتال كنجمعو التوتال ديالهم كاملين عادي، ولكن تيفيا كنحسبوها غير على اوتر شارج. عندنا 13200 غنقسموها على 1.2 باش ترجع اور طاكس، وغنضربوها في مضروبه في 20%، دونك غتخرج لنا 2200. عاوتاني هاد 60000 ديال فيفري غنقسموها على 1.2 مقسوم على 1 بلس لوطو تيفيا اللي هي مقسوم على 1.2، وكنضربها في لوطو تيفيا اللي هو 20%، كتخرج لنا 10000. نفس الشيء حتى تنساليو. حتى لهنا مزيان، قلنا كنحسبوا تيفيا على تخشارج لانهم داخلين تي تي سي. دونك غادي ندوزو سي بيدجي ديال لانفيستيسمون. الوغ سي بيدجي ديال لانفيستيسمون غنشوفو ماشين اللي عطاونا. قالك ركزوا معايا مزيان، اون مارس، في مارس دائما ركزوا معايا، ماشي في جونفي ولا فيفري، اون مارس، هادشي في مارس. اكيغير اون ماشين بوغ 55000 درهم اور طاكس. شرينا واحد الماشين في مارس ماشي في جونفي، حيت بزاف ديال البنات ما تيردش البال لهادي، كيمشي تيدير المونطو في جونفي ولا فيفري. دونك ركزوا مزيان، اون مارس اكيغ اون ماشين بوغ 55000 درهم اور طاكس، بيابل 20% او كونطون. دونك في مارس غادي نخلص 20% و 40% في ماي، ولو غيست اكتوبر. دونك اكتوبر بحال قلتي غيست، حنا ما محتاجينش اصلا ديك لو غيست حيت حنا خدامين اصلا في السيمستر اللي عندنا. دونك هاد الشكل غتكون هذيك 55000 غنحولوها، بما ان هنا اور طاكس، ملي غتبغي تدخل السي بي جي ديال السي بي جي دانفيستيسمون غادي تحول للتي تي سي. دونك هاد 55000 ها هي 55000 غادي نضربوها في 1.2 غادي تساوي لنا هي هاديك 66000. دونك هاد المونطون هو التي تي سي هو اللي غادي يدخل في الطابلو. هاي الماشين 66000 دونك كتدخل تي تي سي. دونك قلنا شنو قلنا هنايا؟ قلنا بيابل 20% او كونطون. دونك 20% ديال هاد 66000 كنحطوها في مارس او كونطون ماشي في جونفي، او كونطون حيت شريناها في مارس. دونك عندنا 13200. وقلنا عاوتاني اشنو قلنا 40% اون ماي. دونك 40% في ماي، 40% ديال 66000 كنحطوه في ماي اللي هو 26400. دونك عادي كنحسبوا عليه تيفيا ريكيبيرابل. دونك كناخدو 13200 كنقسموها على 1.2 وكنضربها في لوطو تيفيا اللي هو 20% اللي هي 2200، كتساوي 2200. الوغ نفس الشيء غناخدو 26400 غنقسموها على 1.2 وغادي نضربوها في لوطو تيفيا اللي هو 20% وغتخرج لنا 4400. حتى لهنا مزيان. دونك سي بي جي دو تيفيا، سي بي جي ديال تيفيا اشنو تيكون فيه؟ تيفيا فاكتوري ديال لي فون، وكتكون فيه تيفيا ريكيبيرابل سيغ اشا و سيغ اوتر شارج و سيغ ايموبيليزاسيون. هادشي كامل خدمنا عليه. دونك تيفيا فاكتوري غادي نمشيو للطابلو ديال لي فون. انا غنقلب عليه الطابلو ديال لي فون، ها هو. دونك الطابلو ديال لي فون جبنا قبيله تيفيا فاكتوري. دونك تيفيا ديال فاكتوري ديال جونفي هي 22000. دونك كناخدو كنحطوه هنايا بحال كنعمرو البلايص باش نحسبو. تيفيا فاكتوري 22000 ديال جونفي. ديال فيفري ها هي، ديال فيفري 37، ها هي تيفيا فاكتوري 37200 كنحطوه هنايا 37200.
ديال مارس ها هي 31400 كنحطها 31400. ديال افريل 18800 18800 اكسيتيرا حتى نساليو. دوك كنتوجو التي في ريكيبيرابل. تي في ريكيبيرابل ديال لي زاشا. غنمشيو دابا ديال لي زاشا. ها هي ديال لي زاشا. الوغ ديال لي زاشا قالك تي في ريكيبيرابل ديال لي زاشا. ها هي جونفي، محتاجين ندير جونفي. ها هي جونفي 11626 كنحطوها عادي 11626. ديال فيفري 51000. ها هي فيفري تي في ريكيبيرابل 51360 51360 اكسيتيرا حتى تنساليو. تندوزو ديال سيغ اوتر شارج. دونك الطابلو ديال اوتر شارج غادي نجبدو. ها هو السي بي جي ديال اوتر شارج. دونك التي في ديالو ها هي التي في ريكيبيرابل. حسبنا عرفنا الطريقه كيف كنديرو نحسبوها. دابا كنحسبو السي بي جي ديال التي في. دونك التي في ريكيبيرابل ديال جونفي هي 2200 كناخدوها 2200 سو ديال اوتر شارج 2200. ديال فيفري 10000. ديال فيفري 10000 ونفس الشيء حتى تنساليو حتى تنعمرو. دونك غادي ندوزو حتى كاين الاخرى اللي هو سي بي جي ديال لانفيستيسمون. سي بي جي ديال لانفيستيسمون عفوا سمحنا. سي بي جي ديال لانفيستيسمون عندنا قلنا قبيله تخلص في مارس. ها هي مارس حسبنا تي في ريكيبيرابل عليه هي 2200 ديال مارس. دونك هنا كنجيو كنحطو مارس ها هي 2200. كاين عاوتاني ديال ماي 4400. دونك 4400 كنجيو كنحطوه هنا 4400 حيت حسبنا عليه قبيله على مارس وماي. هذيك لي هذيك ماشين. دونك كي كنديرو دابا نحسبو عندنا تي في دي. تي في دي الاولى كنجبدوها من البيلون حسبناها قبيله. دونك تي في دي هي اللي كنا قبيله كتساوي 9000 تساوي 29500 اللي هي 100000 ونقصنا منها الغوليكاد ليس. دونك كنحطوه هنايا 29500. هاني غادي نجبدها باش نزيدو نتقنو مزيان. ها هي هذاك المونطو ديال 100000 قلنا فيه دون لا تي في دي 29500. دونك هذا المونطو ديال تي في دي اللي جبناه من البلون 29500 كنحطوه هنا. كنحطوه هنا ردو معايا البال كنحطوه هنا عادي. دونك دابا في الحساب كناخدو هذا ديال تي في فاكتوري 22000 كنقصو منه تي في سيغ اشا وكنقصو منه تي في سيغ اوتر شارج خرج ليا 8174 كنحطوه هنا. دونك ديال جونفي تخلصو في فيفري. دونك هذا ديال البيلون غادي يكون ديال العام الفايت فهمتوني. دونك هذا ديال جونفي غنخلصوه في فيفري تتخلص في الشهر اللي من بعد. دونك 22000 نقص منها 11626 ونقص منها 2200 خرجت ليا 8174 كنحطها هنايا ماشي هنا. هادي كنجبدوها من البيلون عقلو. هادي كنجبدوها من البيلون هادي كنحطوها هنايا 37200 نقص منها 51360 نقص منها 10000 خرجت ليا واحد المونطو اللي هو نيجاتيف. خرج لي واحد المونطو نيجاتيف. ملي كيخرج المونطو نيجاتيف كنحطو زيرو دائما. يخرج المونطو نيجاتيف فهداك الشهر الجاي كنحطو زيرو. نفس الشيء حسبت هنايا خرج ليا نيجاتيف حطيت زيرو. نفس الشيء حسبت هنايا خرج ليا نيجاتيف حطيت زيرو كذلك حتى ساليت. دونك كون خرج لي واحد المونطو هنا بوزيتيف خرجت لي مثلا 150 درهم غادي نحط هنا 150. سينو خرج لي مني خرج لي نيجاتيف نحط زيرو. هذه هي لا ميثود ديال سي بي جي ديال تيفيا. الوغ غندوزو سي بي جي ديال التريزور اللي هو اخر حاجه غنديرو. دونك سي بي جي ديال التريزور اشنو غنديرو؟ لونكيسمون لي فون. اشنو كنحطو في هاد لي فون؟ داك التوتال اللي كنا كنحسبو قبيله. هاني غادي نجبدو السلم ديال لي زاش ديال لي فون ديال لي زاشا. ها هو دونك السي بي جي ديال لي فون قبيله كنا كنحسبوا واحد التوتال هنا بالغوص قلت لكم التوتال قلنا غنحتاجوه من بعد. دابا وصلنا عليه. دونك التوتال ديال هذا مع هذا 132000 في جونفي. دونك كنحطوه هنايا في لونكيسمون ديال لي فون 132000 في جونفي. ما كناخدوش دابا التيفيا كناخدو التوتال.
فيفري، ها هي فيفري كناخدو 223200. التوتال اللي حسبنا قبيله كنحطو هنا 223200. كناخدو هاد المونطو، هاد لي مونطو كاملين وكنحطوهم هنا. توتال كامل ديال لي فون. اوتر ديبيتور. الوغ اوتر ديبيتور كنمشيو للبيلون. ها هو اوتر ديبيتور عندنا فيه 15000. قالك سير رقم 3 كنمشيو رقم 3. انكسي اون جونفي 5000 وفي ماي 6000. لو ريست اون سبتمبر دونك ما تيهمناش، ما داخلش عندنا في هاد السيمستر. دونك هاديك 3 اللي هي ايطا ديبيتور غيدخل فيها في جونفي 5000 وفي ماي 6000. دونك كنمشيو اوتر ديبيتور 5000 اون جونفي كيما درنا و 6000 في ماي. دونك عمليه سهله. دونك التوتال ديال هو ديال هما هاد لي فونت زائد لي زوطخ ديبيتور اللي عطاتنا 137000. نفس الشيء 223200 كنزيدو عليها زيرو كتعطينا 223200 وكنحسبو حتى نحسبو التوتال كامل. في ماي عاوتاني 56400 كنزيدو عليها 60000 وكتعطينا 62400. هذا التوتال ديال لونكيسمون. هذا كيتسمى التوتال ديال لونكيسمون. الوغ غندوزو دابا ديكيسمون. لي زاشا قبيله حسبنا التوتال ديالهم حتى هما. ها هما التوتال ديال لي زاشا سي بي جي ديال لاشا حسبناه هو بالصفر. التوتال قلنا كنحسبوه هذا زائد هذا كخرجنا التوتال. دونك التوتال ديالو هو بالصفر. دونك كناخدوهم كاملين كنحطهم ليه. 69760 ديال جونفي كنحطوها. ها هي 69760 جونفي ديال لي زاشا. هذا تيتسمى ديكيسمون. الوغ ديال الثاني 308160 كنحطوها حتى هي. نحطوها فيفري. مارس كذلك عندنا 184000 كناخدو 184000 كنحطوها في مارس. وغادا كذلك حتى تنساليوه تنعمرو الطابلو. تندوزو لوطخ شارج. لي زوطخ شارج غادي نقلب عليه حتى هو. هما لي سوبيجي لوطخ شارج. ها هو التوتال ديالو. عندنا التوتال الاول 120200 ديال جونفي كناخدوه كنحطوه 120200. عندنا الثاني ديال فيفري هو فيفري 157600 كناخدوه كنحطوه في فيفري 157600. هاي اوتر شارج. وغادي كنعمرو حتى تنساليو لا فان ديال السيمستر اللي عندنا. الوغ لانفيستيسمون حسبنا قبيله لانفيستيسمون تا هو التوتال. دونك التوتال ديال كل واحد راه باين. ها هو تناخدو 13200 في مارس. ها هي كنحطوها 13200 ولكن في مارس. لانفيستيسمون كنقلبو على مارس 13200. ماي عندنا فيه 26400. دونك كناخدو 26400 وكنحطوها حتى هي. هاي لانفيستيسمون في ماي 26400. الوغ تيفيا تا هو السي بي جي ديال تيفيا. ها هو السي بي جي ديال تيفيا انا عمرو تا هو عادي. عندنا 29500 اللي جبنا من البيلون قبيله كنحطوها 29500. عندنا السي بي جي ديال تيفيا تا هو الطول ديال فيفري عندنا 8174 كنحطوها حتى هي عاديه 8174. وخرجنا قلنا 00 خرجنا قبل 0 حيت عرفنا علاش كيفاش تخرجوا 0 كنحطوهم 000. الوغ التوتال ديال 2 هو لا سوم ديال الديكيسمون. هو لا سوم ديال لي زوطخ شارج ديال لي زاشا زائد لي زوطخ شارج زائد لانفيستيسمون زائد تي في. كاين مجموع تيخرجنا مجموعه ديال لي مونطون. الوغ السولد انيسيال. انا السولد انيسيال كنبداوه من البيلون. ها هو السولد انيسيال. هو السولد انيسيال 18000 كنحطوه عادي. عفوا السولد انيسيال هو الوغ عفوا هنا في ليكزيرسيس عندنا السولد انيسيال هو 68000. دونك هي ديك 68000 كناخدو السولد انيسيال اللي هو 68000 كنحطوه هنا 68000. الوغ التوتال كامل تناخدو لونكيسمون وكنقسمو نقصو منو الديكيسمون. الوغ التوتال ديال لونكيسمون عندنا 137000 كنقصو منو مثلا 219460 كيخرج لنا ناقص 82460. نفس الشيء حتى تنحسبو التوتال ديال السي بي جي ديال التريزوري.
الوغ بالنسبه لهاد هادشي هو اللي وصل ليه البروف. دونك ملي قلبت البوليكوب لقيت ان البروف وصل لهاد الشيء. دونك مبغيتش نزيد معاكم كيفاش نحسبوا صوت فينال وداك الشيء، حيت كتقراو في الموديل ديال كونترول جيستيون ديال الايسيس، وان شاء الله غادي ندير مجموعه ديال لي فيديوهات في الايسيس ان شاء الله. دونك غادي درنا دابا ديال لونكيسمون سي بي جي ريجيم دو لونكيسمون. قلت لكم قبيله كاين فرق ما بين ريجيم دونكيسمون وريجيم دو ديبي. المهم الا حط لكم ريجيم دو ديبي نهار الامتحان، هاد الطريقه اللي غادي ديروا ليها. غناخذوا مثلا ديال لي فون. دونك فاش تختلفوا عارف السي بي جي ديال لي فونت والسي بي جي ديال لي زاشا، ولكن طريقه الكالكول دونك كيتبدلوا على لي كالكول. قبيله باش كنا كنحسبوا التي في فاكتوري كنا كناخذوا هذا 122800 زائد 7200 تعطينا 132000، وكنجبدوا منها تي في شحال كتساوي. ولكن الا قال لكم ريجيم دو ديبي كناخذوا هادو، ما كناخذوش هادو. غناخذوا 18000 وتنقسموها نيشان على 1.2 وكنضربها في 0.2 اللي هو 20% ديال لوطو تيفيا، وكنحطوا المونطو نيشان. ولكن التوتال عادي، دونك الاختلاف بيناتهم هي التيفيا. عاوتاني ديال فيفري شنو غنديرو؟ 228000 غنضربوها نقسموها على 1.2 باش ترجع اوغ طاكس، وغنضربوها في 20% باش تخرج لنا المونطو ديال التيفيا فيفري جديد. دونك ماغاديش يكون هذا المونطو، غيكون واحد المونطو اخر. ديال مارس غناخدو 78000 وغادي نضربوها نقسموها على 1.2 باش ترجع اوغ طاكس، ونضربوها في 20% باش يخرج لنا المونطو ديال التيفيا. دونك هنا هذا هو الفرق. لونكيسمون شنو قلنا؟ كنجمعوا هذا مع هذا، كتعطينا هاد 132000 وكنقسموه على 1.2 وكنضربوه في 20%. اما الريجيم دو ديبي دائما كناخدو هادو اللي هجيه. اما التوتال وداك الشيء كامل كيبقى كيف غير هاد تي في فاكتوري ديال سي في جي ديال لي فونت و تي في ريكيبيرابل ديال لي زاشا كيتبدلوا. نفس الشيء بالنسبه لي زاشا كنا كناخدو 64000 زائد 5760 كتعطينا هاد التوتال، وكان على التوتال كنحسبوا على لاباز ديالو كنحسبوا التيفيا. كناخدو هذا وكنقسموا على 1.2 وكنضربوا في 20%. هذا في ديال لونكيسمون نفس الشيء ديال لونكيسمون. اما الريجيم دو ديبي كناخدو هادو، كناخدو 14400 بحال كنحسبوا غير على لي زاشا 14400 كنقسموه على 1.2 وكنضربوا في 20%. دونك ديال جونفي غتخرج لنا واحد تيفيا ريكيبيرابل وحده اخرى. دونك ديال فيفري غناخدو 276000 وكنقسموه على 1.2 وكنضربوه في 20% كتخرج لنا واحد تيفيا اخرى كنحطوه هنايا. دونك هذا الريجيم دو ديبي، هذا هو الاختلاف اللي غادي يكون بيناتهم. دونك بالنسبه لهاد لي توتال وكذا ما عادي، غادي يختلفوا ملي نبغيو نحسبوا عاوتاني الكالكول ديال التيفيا. دونك غادي يتبدلوا على الطريقه ديال الحساب. اما السي في جي ديال لانفيستمون مع السي في جي ديال الاوتر شارج تيبقاو بجوجهم كيف ما غتغير فيهم حتى شي حاجه. غير هنا ملي غادي نحسبوا عاوتاني غنحسبوا عاوتاني نوصلوا داك السي في جي ديال التيفيا. التيفيا فاكتور غيتبدلوا لي مونطو ديالهم حيت وريتكم دابا الطريقه كنديروا نحسبوها، والسي في جي ديال لي زاشا هادو بجوج اللي غادي تبدل الطريقه ديال الحساب ديالهم، وكلشي غادي يبقى كيف. الوغ هاد الحصه سالات وشكرا بزاف. دونك الا عجبكم الفيديو تابوناو معايا. الوغ بالنسبه لهاد الحصص اللي كندير ديجا انا شديت ليسونس وكنجي باش انني نراجع موديل كنراجعو في ظرف يومين وكنحاول ندير فيديو. دونك الا كانت شي عطا في طريقه الهضره ولا شي حاجه ولا ما الطريقه ديال الكتابه دونك كنعتذر. وانا الا كانت شي ملاحظه ولا شي واحد ما فهمش شي حاجه سواء صيفط ليا في الخاص سواء كتب ليا في الشين يوتيوب غادي نجاوبو ان شاء الله. وشكرا بزاف، الله يوفق الجميع.